التواصل مستمر مشاهدينا ومستمعينا الكرام على بركة من الله وحفظه. ينطلق شوطنا 11 في تعداد أشواطنا الصباحية، وهو شوط يحمل لنا الإبكار اللقاية من مسافة 3 كيلومترات. هي رحلتنا الحاضرة مع هذا السن الجميل. على البركة نذهب إلى الصدارة وراء عوايد على المركز الأول عتيج بن علي بن هزيم المسافري على المركز الأول، بينما المركز الثاني تتقدم نجود هزيم بن محمد بن هزيم المسافري، والمركز الثالث أرى الوصول من الروسة ليتقدم خليفة بن سيف بن مصبح بن عبد الله المسافري. من يأتينا مع الروسة على المركز الثالث شعار بن ماجد، بينما المركز الرابع تتقدم أمواج سيف بن سعيد الشاعر العليلي. من يأتينا مع أمواج على المستوى الرابع، بينما المركز الخامس تتقدم العاصمة سالم بن هزيم بن محمد بن هزيم المسافري، والمركز السادس الوصول من فخر هزيم بن إبراهيم بن سيف المسافري، والمركز السابع الوصول هنا على سابع التحديات من وعد حمد بن سعيد بن حمد السعيد النعيمي، والمركز الثامن القدوم من شواهين سيف بن محمد بن راشد بن لص الخاطري، المركز التاسع وصلت نبيه علي بن عبد الله بن ضاعن الغفلي، والمركز العاشر تتقدم يا محاسن الصدف هناك رقم 10 شقرة ليتقدم محمد بن حمد بن راشد الغفلي. من يأتينا على المستوى العاشر هذه العشر الأسماء الذي في صدارة هذا الشوط وفي قمة هذا الشوط. ناديناها على حضراتكم نداءنا الأول أتممناه، وينتصف المتار وينتصف رحلتنا الرحلة 11 من رحلة البحث عن الماء الناموس، تنتصف مسيرتها، ولكن لنا عودة إلى الصدارة، والمقدمة لنا عودة إلى عوايد في قمة هذا الشوط. عتيج بن علي بن هزيم بن محمد المسافري في القمة وفي الصدارة، ووصل الشاعر راعي طرفة قادم مقدما لأمواج سيف بن سعيد الشاعر العليلي. من يأتينا على المستوى الثاني المركز الثالث نجود هزيم بن محمد بن هزيم المسافري، المركز الرابع تتقدم الروسة شعار بن ماجد حاضر على رابع التحديات مع الروسة خليفة بن سيف بن مصبح بن عبد الله المسافري، بينما المركز الخامس تتقدم هناك فخر هزيم بن إبراهيم بن سيف المسافري. الكيلومتر الأخير كيلو الإثارة، كيلو الإبداع، كيلو الإمتاع، وهناك عوايد على الصدارة عتيج بن علي بن هزيم المسافري، والشاعر يأتينا مع أمواج على المستوى ثاني سيف سعيد الشاعر العليلي. من يأتينا على المركز الثاني الروسة، تأتينا على المركز الثالث خليفة بن سيف بن مصبح بن عبد الله المسافري، المركز الرابع فخر هزيم بن إبراهيم بن سيف المسافري، المركز الخامس الوصول من العاصمة سالم بن هزيم بن محمد بن هزيم المسافري. هذا الفايف ستار، هذه الخمسة النجوم الذي في صدارة هذا الشوط، ولكن أمواج يا أمواج تتلاطم، أمواج تتضارب على أرضية ميدان الأصالة، على أرضية ميدان التحدي. هنا ميدان الأصالة، ميدان السوان، هذه هي أمواج تغير نحو القمة، نحو الإدارة. سيف بن سعيد الشاعر العليلي مقدما لهذا الاسم الجميل على رأس حربة هذا الشوط، وبدون أي أوامر، بدون أي تعليمات. لو عصاها قوس لا تجيها، روحها بالسير مهتمة. اللي في الوصف نعنيها زعفران الشامي شم، وابن هزيم قادم، ابن هزيم واصل. الهجوم هناك من شقرة محمد بن حمد بن راشد الغفلي، ولكن غادر الشعر، غادر. تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن. كنها فكوها هذا الوقت هانينا وناموس لمالك أمواج سيف بن سعيد الشاعر العليلي. المركز الثاني وصلت هناك شقرة محمد بن حمد بن راشد الغفلي، المركز الثالث وصلت العاصمة هزيم بن إبراهيم هزيم بن محمد بن هزيم سالم بن هزيم بن محمد المسافري، والمركز هناك شواهين سيف بن محمد بن راشد بن لص الخاطري. نعود بالتهنئة والناموس لمالك أمواج سيف بن سعيد الشاعر العليلي على انتزاع أمواج ناموس شوطنا 11 والنقطة الثانية تغادر مع الشاعر تهنئة والناموس لجميع الفائزين.